ازيك يا اخويا؟ عامل ايه يا غالي؟ لا السلام. انا عايز بس منك بس ايه، انا مدور بس ادير المكسر بتاع الارض، مدور على الرز. عايز بس منك الفاس، واخد بالك عشان نسيت اجيب الفاس من البيت. انا متكسر واحد يطلع الدور الثاني، وانت اخويا وسندي في الدنيا. احنا بس علينا مش تقول لك اخويا وتروح لعب الفيلم ده كله ايتك. الفاس انا جاي والله اشتغل بقى دلوقتي. انت عايز زي المكسر روح جيب لك فاس من البيت وتروح تجيب فاس من اي حته تشتغل بيها. انما الفاس جاي اشتغل بيها دلوقتي. بقول لك الفاس ادير المكسر بس محتاج الفاس، ما انت اخويا سندي في الدنيا. يا راجل ولا مكسر ولا بتاع، احنا ما عادش في اخوات يابا. انت ما عادش في اخوات، احنا مش اديلك الورثه بتاعك وانت خد حقك. دوت اللي ابوك قال ما يموت ومصيك علي. ابويا مش وصلها على حد، انا وصلها على روح انا. يا نهار انت بقيت قلبك اسود. ابويا مش وصلها على حد. انت كده بقيت قلبك اسود. ليه يا اسود؟ مو بقى انا اخوك ادار عليا فاس. يا عم الفاس كل ما ابعت لك يا راجل مش تزهقني يا راجل. كل ما ابعت لك يا راجل فكني، انت فكني، انا مش بديك فلوس. من ساعة لما اتجوزت انت جاي تسجد تجيب فاتك على كتفك من ساعة لما اتجوزت انت كرهت اخوك. يا راجل مش اخواتك البنات. احنا مش قلنا اخوات، احنا مش قلنا اخوات من بعد ما كل واحد خد حاجه. مش قلنا اخوات. انت في الدور بتاعك وانا في الدور اللي فوق تحوش عني فاس. يا راجل احنا من ساعة ما سيبنا البيت التاني كل واحد بقى قلت كل واحد في حاله وكل واحد ينفك من التاني من بره، مش يجي ليه خالص. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا راجل مش عادل فاس فكني يا راجل الفاس يا راجل. حسبنا الله ونعم الوكيل. انت قلبك اسود. قلبك اسمع بس قلبك اسود عامل زي كوبايه الشاي البيضاء. يا راجل قوم بس كوبايه الشاي اسمع كوبايه الشاي قبل ما تنصب بقلبها ابيض. انا من ساعه ما شفتك وانت جاي كده قلت العصير مش هتعدي، وبعد لما تنصب بقلبها اسود. يا عم انا مش انت وضحت لي ان انت عامل زي كوبايه الشاي قلبها اسود من جوه. يا فتنه يا راجل صح. الكلام اللي انت بتقوله كان ماضي، ده اللي انت بتقول فيه كان ماضي زمان. انت مش تقعد تحكي بقى ايه هنبقى زي الجيران اخواتهم خاصمين بعض لهم 10 سنين الناس تضحك علينا. يا عم مش تيجي ولا بالدخله بتاعتي كمان. ما انا مش جاي ولا ماشي وراك. مش عايزك تيجي. الله يسهل لك الله يسهل لك. يا راجل مش جاي على بيت ولا جن ولا اي حاجه قوم. ولو حد سالنا عليك انا ما عادش لاقي اخوات. يا راجل فكني انت فكني يا عم قوم. فاكر زمان لما كنا بنستحمى في طشه واحد، بنلبس هدومنا هدوم واحده، بننزل الطرقه نستحمى سوا، بنجري قلوبنا على قلوب بعض. من ساعه اسمع الكلام من ساعه لما اتجوزت وخلفت وابوك مات وساب لك ورث وساب لك انت الكبير. انت ما عادش نافع. لا احنا ما عادش زمان دي كان فاعل ماضي. فين الاخوات اللي كان بيمشوا؟ زمان كان فاعل ماضي. فين الاخوات اللي كان بيمشوا؟ اسمع بس الكلمتين دول. فين الاخوات اللي كان بيمشوا في الشارع ما كانش حد بيهيبهم اخوات؟ دلوقتي بقيت اخوات بقينا انت في الدور اللي تحت وانا في الدور اللي بعد ما عادش طايقين بعض. يابا احنا مش عارف في اخوات يابا بسبب النسوان. المرة لو طلقت هيجي 100 غيرها مش هيجي لك اخو بعد كده. الله يسهل لك وحسبنا الله ونعم الوكيل. انا ما كنتش الفاس يابا لا اشوف لك فاس بعيدنا ولا اشوف الجنة بعيدنا. بس لو لفت الايام انت اخوي ومش هقدر استغنى عنك. لا مش ولو وقعت في اي وقت انت ما تجيش على حاجه خالص. ولو وقعت في اي وقت يا راجل فكني انا عايز منك ولا هتيجي ليه خالص. ولو وقعت ولا طصتك عربيه مش هيرن الغير على اخوك. يا راجل هيرن على مرتك ولا عيالك. بس روح بس عشان اوجه عليك يا عم روح بس اسمع بس الكلمتين. لو حصل لك حاجه اول ما يرفعوا سماعه التليفون هيرفعوها على اخوك، مش هيرفعوها على ابنك ولا هيرفعوها على مرتك ولا هيرفعوها على نسايبك. لا ما تجيش. تمام بص هيك الرسالتين دول بس. ولا هتبقى زي ابوك ولا هتحصل في ابوك. خلي الفاس تنفعك والله يسهل لك. وروح جانب زناونه واقعد جانب. يا عم روح يا راجل فكنا ما جاك زي رزق خالص.